الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. بارك الله. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. بارك الله في عمرك وحياتك. بارك الله في صوتك. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. बहुत अच्छे. بارك الله. ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله ما شاء الله. बहुत खूब. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي ما شاء الله. اللهم زد فزد.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في عمرك وحياتك وبارك الله في صوتك، ما شاء الله ما شاء الله، حسن جدا. لا شريك له. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. ما شاء الله ما شاء الله. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ما شاء الله ما شاء الله، الله أكبر، ما شاء الله. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بهذا شيء قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله ما شاء الله، اللهم زد فزد. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله ما شاء الله، سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى
ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. ما شاء الله. حسنا جدا. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك
ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله ما شاء الله. الله. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. है कि वीडियोस आप तक जो पहुंचा, आपने देखा, आपको पसंद आया होगा। पसंद आ जाए दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, और पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं फिर दूसरे वीडियोस में। अस्सलाम वालेकुम।